السلام عليكم، صباح الخير عليكم احبابنا وخوتنا. اليوم رانا حدا الفيرما تاع لوس، غادي نشري غير الحليب تاع البقرة. هنا نشري عليهم غير الحليب تاع البقرة، هذا مكان البطاطا والصوالح وكل شيء. هذيك من بلجيك رخيصة ومليحه. C'est plus facile. Ouais. Pas besoin de compter. Ouais. هذا هو الحليب تاع البقري تاع la ferme. Bon, je parle l'arabe, hein. La plupart ils sont abonnés. C'est combien de litres? 80 centimes. 80 centimes litre. الحليب تاع البقري فيرما، toujours انا نجي نشري هنايا. 80 سنتيم اللي حليب تاع البقرة شباب. Bon عندهم كاع حاجة في لوس. Et je prends celle-là, c'est 60, je sais pas même pas comment ça s'appelle. Laurier. Et comment elle... Ah, d'accord. Alors, je prends deux pièces. Ça sera tout. Eh, je prends 2 kilos merlot, s'il vous plaît. Ouais. هذا ال parc كبير، ال jardin تاع لوس الشباب، هذا top. اليوم خريمه راهي شابه، راهي سميشه، نهار شباب، 3 mardi. Ça fait bien نعمي 6 mois travail تاع la nuit، 6 شهور خدمة في الليل. اوف، تبدل عليه كلش، والله يتبدل عليه كلش، كلش يتبدل عليك. دروك نعطوها للدار. L'essentiel رمضان على الابواب، فوتوا رمضان بالصحة والراحة ان شاء الله. راني ça va، خير من يامس كنت fatigué طايب عاي غير الجري هبلوك هنايا، غير الخدمة زيد les papiers تاعهم الكواعط في الباج هنايا في فرنسا بحال ال boîte aux lettres تسيبها معمره براوات، تقول كاع ما يكملوش البراوات هنا. اوف اسبانيا ما كان لا كواعط لا والو، اسبانيا عندك غير لا patronamiento تاعك la vida laboral contrat de travail c'est tout. هنا non اوف plein les papiers هنايا، لا la France لا بلجيك كيف كيف، كواعط هنا عندهم لا اله الا الله محمد رسول الله، راسك يضرك. شوفوا خدمة جديدة كي دايرة، خدمة جديدة، équipe جديدة، كلش nouveau، caravane شابه، تعجبوني les caravanes والله. كارافان وين باب ماتلك الله يسهل. Bon هذيك camping-car pas caravane ديروش. Démarrer démarrer دير ال cliente تاعك وقرا حبيبي. Bon الجماعة اللي بغاو يخدموا في بلجيك وعايشين هنا في ليل ولا عايشين في la frontière في فرنسا، c'est pas compliqué، inscrit par internet، inscrit par internet مع les boîtes d'intérim ورسل لهم ال CV تاعك وصاي، هذا ما كان غير بال portable و envoyer CV c'est tout، هما غادي يعيطوا لك ويبروبوزوكم الخدمة. الخدمة كاينه اللي ما بغاش يخدم. Après دروك قبضت انايا ال système تاع البلجيك، لازم ندير حسابك كي يعيطوا لك. خاطش عندي روماركيت انا مع واحد الربعه تاع les agences intérimaires، الكلمة تاعهم الاولى يقولوا لك بلي tu veux gagner combien، شحال راك حاب تخلص، شحال راك حاب المدخول تاعك، هذه يسقسوك فيها toujours. وانتوما ماشي كيما الاولى، انايا طحت على راسي الخدمة اللي جاتني الاولى حكمت هضرت فيها 6 اشهر في الليل. شوفوا الخدايم بزاف قبل ما تبداو الخدمة، شوفوا ال salaire، ال salaire تاني شوفوه bien، l'important salaire، les conditions، la carte هذيك تاع ticket resto شحال تقعد باش يبقاو يخلصوك ثاني في ticket resto، تشوف les droits تاعك bien، تشوف المدخول تاعك غاية الغاية، تضرب حسابك و calculer ما بين الخدمة خدام بزاف وتشوف شحال يخلصوا. وكاين des fois الخدمة اللي تسيبها تخدم من الليلة mais ما تخلصش غاية، و des fois تخدم من النهار تخلص من خدمة الليل. Alors ديروا حسابكم خاطر كل شركة كيفاش تخلص. والشركات نعطيكم conseil، الشركات كاع اللي يخدموا légumes، c'est-à-dire légumes الخضرة، كاع الشركات اللي يخدموا الخضرة خطيكم منهم، ما يخلصوش غاية. خدموا في n'importe شركة، l'essentiel ما تكونش تاع خضرة، تاع الخضرة يخلصوا ما يخلصوش bien. هذوك تاع les pommes de terre بطاطا وصوالح وهذوك فريت وهذوك غير فوتوهم خلاصهم عيان. نعطيكم un conseil، قال لك سقسي نجرب، انا فت على هذه التجربة وخدمت société كلير بوت تاع légumes تاع pommes de terre تاع بطاطا وكلشي. ما bon في ال début كان يبان لي الخلاص bien، من بعد par rapport la différence ما بين la France كان يبان لي ال salaire bien. من بعد من دخلت نخدم تما وليت نديكوفري ال salaire par rapport les Belgique، يقول لك بلي c'est la merde. حاشاكم باش نقول لكم كلمة كيما هكا، انا من جاي من ليل من فرنسا كلشي par rapport كان يبان لي ال salaire top. بصح دروك قبضت ال milieu كي تمشى تما كاع في البلجيك وكل وحده وشحال تخلص وبالساعه شحال خلاص وهذيك وهذيك. Alors دروك نشوازي الخدمة اللي تخرجني والساعة اللي تخرجني السوايع اللي خرجوني، لازم تشوفوا غاية الغاية. وثاني تشوفوا ثاني حاجة مليحة، هما يخلصوكم في ال déplacement كي تخرج من دارك حتى الخدمة انت خالص، يخلصوا لك ال déplacement تاع المازوت ولا essence هذاك يخلصوا لك. Mais دير حسابك الا كان انت déplacé يعرضوا عليك يبروبوزوا لك خدمة انت déplacé على حساب ساعة ولا على حساب 50 minutes ولا 45 minutes، دير حسابك la paie تاعهم كي دايرة. الا intéressant. La paie شابه كلشي، معليش تنجم déplacer. الى la paie غير تم تم غير ليكيديها، دبر خدمة تاع déplacement 20 minutes، 25 minutes ب l'auto. هذه هي، هذه important تاني، ديروا حسابكم فيها، خاطرش des fois طيح على راسك تسيب روحك déplacer 45 minutes aller، 45 minutes retour، malgré يخلصوا لك ال aller وال retour تاع المازوت ولا تاع essence، l'essentiel déplacement يخلصوا لك، mais انت دير حسابك la fatigue aussi، خاطر déplacement تقريبا ساعة aller، تقريبا retour ساعه، تكمل خدمة عندك ال aller وال retour. Alors دير حسابك غاية الغاية قبل ما يغيبوها لك، خاطر les boîtes intérim هما ماذا بيهم، les agences intérimaires هما كيما السماسريه، ماذا بيهم يحوسوا على خدام ياسيبتي لهم الخدمة بعيده. Non، الاولى هو راني في ربعه ولا خمسة تاع les agences يعيطوا لي، rendez-vous، كلشي في التليفون، يقولوا لي شحال راك حاب تخلص، هذه كلمتهم الاولى. Bon، فرنسا ما يبوزولكش هذه ال question، mais Belgique toujours يبوزو هذه ال question، شحال راك حاب تخلص. بلا وليت نقبض ال système تاعهم، ودروك خدايم لا ما يبروبوزو لي، راني نسقسيهم direct الساعة شحال تخلصوا، شحال ما تخلصوش، déplacement، prime دا prime la nuit ولا prime équipe ولا prime تاع la nuit aussi تاع matin، كل حاجه. وعندهم بزاف les primes هادو لازم تسقسيهم. وكاين les sociétés اللي ما يمدولكش les primes، كاين اللي عندهم les primes ماشي بزاف. هادي لازم تشوفوها bien قبل ما t'engager. C'est ça. هنا رانا في لوس، راني قريب للدار. من بعد عندي rendez-vous في بلجيك على خدمة، بعد نبارطاجي معكم واحد الخدمة تاني. كي نجي رايح لبلجيك يكون عندي rendez-vous تما، je sais pas quelle heure، من بعد نعيط لهم خاطش يرسلوا لي par message. Normalement عندي اليوم rendez-vous تاني في مونا belge، mais par contre قعدت نشوف ديك الخدمة pas intéressé، ترفد الثقل، laisse tomber، مبقاليش نرفد الثقل، غير الخدمة غير تاع gâteau، ça y est gâteau ولا هكا حاجة تاع تشيكولا ولا هكا حاجة خفيفة، هادي تاع صوالح تاع décharger و charger وهادوك الصوالح وكلشي. راهم غير يعيطوا لي، غير يقول لي ديك الخدمة ولا laisse tomber direct، تاع charger décharger، تاع رفد لي اللوح، تاع خدمة تاع شركة تاع اللوح. كاين صوالح الخدايم فيهم التعب نيشان، حزوا رواحكم، ديروا حسابكم غاية الغاية قبل ما تونجاجو في خدمة. كاين الخدمة اللي تقطع الظهر، alors ديروا حسابكم باش ما تضلوش تخدموا في خدمة وتضل تشكي من ظهرك وتضل تشكي. الصحة هي كلش، وما s'en fiche، ما يحوسوش عليك تنقرض ولا تنقطع، ما على بالهمش بيكم. L'essentiel يحوسوا على الخدمة تاعهم تاكتيفا، c'est tout. هيا ربي يخليكم ان شاء الله وربي يحفظكم ان شاء الله، والملقى من بعد. السلام عليكم، واللي راه جديد مرحبا به، شاركنا، رانا هنايا à jour معاكم، ربي ينوركم ان شاء الله. دروك راني حدا الدار. اليوم ال marché ذكرت روحت قضيت صوالحي، نبغي شوية خاطر تاع mardi يبغي الصباح tranquille calme، c'est ça. ربي ينوركم ان شاء الله والله يحفظكم، والملاقاه ان شاء الله في بلجيك كي نجي رايح نشارك خوتي.